السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو اللي غادي نديرو فيه لا ميوز اي لا فيكونداسيون. دونك غادي نخدموا هذا الكور هذا حيت يقدروا يحطوا لكم اكزرسيس يكون فيه الميوز. دونك ضروري انك تعرف هادشي اللي كاتب لك هنايا. دونك تعرف لا فورميل كروموزوميك، تعلم تجبد الفورميل كروموزوميك ما يكونش عندك فيها مشكل، سوا ديال ليطا ديبلويد ولا ليطا ابلويد، يعني لي غاميت ولا لي زيتر فيفون. ثاني حاجه انك تجبد لي زيتاب دو لا ميوز تكون عارفهم. اون بليس تعرف لي بغاساج انترا الى انتر كروموزوميك، وندير واحد ليكزامان ديال 2016 سيسيون نورمال باش من بعد ندوزو ان شاء الله لي لوساتيستيك. لي لوساتيستيك ديجا خدمتهم، يعني ديجا درت الكور اللي بغى يشوف الدرس غيلقاه في اللين ديسكريبسيون بالنسبه للبيوف، وبالنسبه للناس اللي كيقراو بالعربيه فهاد الحلقه ديجا حتى هي مصوره اون فرونسي، حتى غادي تلقاها في اللين ديسكريبسيون. اذا اول حاجه غنتعلموا نجبدوا لي فورمول كروموزوميك. دونك شوف معايا هنا، شوف معايا هنا. دونك واش غادي نخلي ليك؟ غنعطيك لا كارت فاكتوريال دو لا دروزوفيل. علاش بالضبط لا دروزوفيل؟ حيت حطات 3 فوا في ليكزامان ناسيونال، كاينه تحطات عند صاحب سيونس مات، تحطات في بي سي، وتحطات في اس في تي. دونك كاينه هاد لا كارت سي بوسيبل انها تحط هاد العام. دونك لا دروزوفيل عقل عليها 2 ايكالا 8، 2 ايكالا 8. الا بغيتي تحسب غادي تلقى بانه عندك 8 كروموزوم عند الغاميت باردون، سواء عند لو مال سواء عند الفيميل. اول حاجه الله يرضي عليك خصنا نفرقوا ما بين ديبلويد و ابلويد. ديبلويد ابلويد، 2 كتعني ديبلويد، متفقين؟ دونك 2 كتعني ديبلويد، وبالنسبه لان كتعني ابلويد. شو كنقصد بديبلويد؟ كنقصد بديبلويد بانه عندي الكروموزوم افيك لومولوج ديالو، كروموزوم بحال هكا كيكون دوريجين ماتيرنيل، متفقين؟ وكيكون كروموزوم دوريجين باترنيل، صافي؟ هادو كيتسموا دي بيفالون، دي بيفالون او دي كروموزوم اومولوج، يعني كتلقى الكروموزوم مع لومولوج ديالو بحال هذا، كروموزوم مع لومولوج خوه كيكون حداه كيتسمى بيفالون او تيتراد، بيفالون بيفالون. وكاين ابلويد. ابلويد ما كتلقاش الكروموزوم مع لومولوج، ما كايناش هاد لا نوسيون. بحال دابا هذا ماشي مع لومولوج ديالو. مثلا عندك واحد السؤال ديالها بحال هكا، غنقول لك عطيني لا فورميل كروموزوميك، اش هي ان ايكالا 3، عطيك بحال هكا مثلا نديرو شي بميم كولور فيغ باش نحافظو هذاك لي ميم كولور اللي درنا. وقلت لك عطيني لا فورميل كروموزوميك، اش بيب على 2 ان. علاش 2 ان؟ حيت لي بيفالون هنا ان ما كاينش ديك النوسيون ديال كروموزوم مع لومولوج، وكتحسب 1 2 3 4، دونك 2 ان ايكالا 4. مزيان تري بيان. هاد القضيه اللي تبدناها فرقنا ما بين ديبلويد ابلويد، مزيان. دونك الا شفتي معايا كيما قلت لك لا كارت فاكتوريال اللي دوزنا قبيله، اش غادي تلقى؟ غتلقى بانه عند الفمال كاين بحال هكا، كتلقى دي كروموزوم بحال هكا، دي كروموزوم 1 2 3، وعاد كتلقى اكس اكس. دونك شحال كتلقى الا حسبتي 1 2 3 4 5 6 7 8، كتقول 2 ايكالا 8، 2 ايكالا 8. وكيكون عندنا ديما 2 غونوزوم، يعني دي كروموزوم سيكسويال، يعني كنمشي من الطوطال كنحيد 2. شحال نحيد 2 ديال اكس اكس، هما اكس اكس. شحال غيبقاو 6 ديال لي زوتوزوم. هادو سو سون دي زوتوزوم. لي كروموزوم اوتوزوم سو سون دي كروموزوم كومان اونتر لا فيميل اي لو مال، كيكونوا كومان ما بين الذكر والانثى، ما كاينش مشكل. الا مشيتي لعند الذكر نفس الحاجه بالنسبه للذكر، اير بلاص اكس اكس وكتلقى اكس يغريك. دونك عقل على الله يرضي عليك على لا دروزوفيل، عقل عليها بزاف بانه عندها 2 ايكالا 8، لا بالنسبه للمار لا بالنسبه للفيميل، متفقين؟ سي ا بلس اكس يغريك. كاين بعض لي زيليف اللي كيكتبوا بحال هكا، كيدير 3 ا بلس اكس يغريك، ميم شوز. اللي بغى يخدم بالبير يخدم، كنقول عندي 3 بير دي زوتوزوم، هاد بير نيميرو 1، دوزيام بير، تروازيام بير. سي بون، ميم شوز ايسي. دونك 3 ا بلس اكس اكس. كما كتلاحظ هادشي اللي غادي ندور عليه ما كاينش ديفيرونس. 3 ا هنا 3 ا،
دونك ما كاينش ديفيرونس اونتر مال اي فيميل. هادو ما كيتبدلوش، هادو كيبقاو فيكس، ما كاينش بروبليم ما بين المال والفيميل. هادشي في كاين ديفيرونس او نيفو دي غونوزوم. مزيان، تري بيان، تري بيان، مزيانه مزيانه سيدي. نكملو من بعد. يقدروا يقولك جبد ليا لي غاميت. اذا اي واحد فينا كيعطي المواتي لي زونفون ديالو. فيما كتكون عندي ريبرودكسيون سيكسويل، اي واحد فينا كيعطي المواتي، بمعنى الانسان عنده 2 ان ايكال 46 كيعطي 23. دونك لي غاميت كيكونوا ابلويد، توجور لي غاميت كيكونوا ابلويد. بمعنى رد البال الا قالك عطيني لا فورمول كروموزوميك دي غاميت، ماشي بحال الا قالك عطيني لا فورمول كروموزوميك ديال لي زيتر فيفون. ليتر فيفون الكائن الحي كيكون 2 ان، متفقين؟ اما الا قالك فورمول كروموزوميك دي غاميت كتقسم على جوج، كدير ديفيزيون بار 2. دونك هنا n 2n sur 2 c'est n, ici c'est 4, 6a sur 2 c'est 3a plus x. donc ce sont des gamètes femelles. ها الغاميت femelle هو هذا. بالنسبه للغاميت مال، باردون لي غاميت مال، المال حتى هو ديفيزيون بار 2 c'est n égale à 4 égale 3a plus soit x et n égale à 4 égale 3a plus y. donc le mâle soit كيعطي x ou bien كيعطي y. كاين دو بوسيبيليتي، يعني غيعطي هذا وهذا، ولكن واحد اللي كيدير الفيكونداسيون، او في الفيكونداسيون واحد اللي كيدير الفيكونداسيون، سوا هذا سوا هذا. سي بون، يعني هو كيعطيهم بجوج، كيدير لهم برودكسيون بجوجهم كاينين، غير هو في الفيكونداسيون سوا هذا سوا هذا. سي بون. دونك الله يرضي عليك تبت هاد القضيه، كنوسع على لي زيليف بزاف. لا فورمول كروموزوميك دي غاميت n ديال ليتر فيفون ديال ليسبيس 2 ان. هادي سالينا. Maintenant on passe vers les étapes de la méiose. خصنا نضبطوهم الله يرضي عليكم، هاد لي زيتاب ديال الميوز. مزيان. دونك اول حاجه بالنسبه للميوز، الميوز هو اللي كيعطيني لي غاميت، يعني الباساج من 2n vers n. le phénomène responsable de ce passage c'est la méiose. donc هنا كنقولوا méiose. donc الميوز كيبدا ب 2n وكيسالي ب n توجور. الميوز غيبدا ب 2n ويسالي ب n. هاد الميوز هذا فيه 2 ديفيزيون. donc الميوز égal فيه 2 ديفيزيون. فيه division réductionnelle plus هنا ندير غير دي، يعني ديفيزيون نعاود عشان نكتبها ديفيزيون ايكواسيونيل. نشوف واش هاد الطابلو بعدا باين. ايكواسيونيل. نبقاو نكتبو داكشي ما يبانش. ايكواسيونيل. جو بونس هاد البارتي غتكون ما بانتش. وي سي سا. دابا راه مزيانه. سي بون. ايكواسيونيل. دونك كنبداو. عندنا الميوز، قلنا الميوز تو سامبلومون هو كنبدا بواحد سيلول مير 2n. متفقين؟ هاد سيلول مير 2n entre dans une première division réductionnelle. علاش سميتها بديفيزيون ريدكسيونيل؟ حيت كدوزي من 2n vers n. بمعنى الا كان عندي باغ اكزومبل 2n ايكال 46 مثلا الشيلون، n غادا تكون 8 باردون n غادا تكون 23 بقى بالي مع الدروزوفيل. n ايكال 23 سي بون تري بيان. عاوتاني غادي ندخلو في اون دوزيام ديفيزيون. دونك هذه هي الديفيزيون ريدكسيونيل. من بعد ندخلو في اون دوزيام ديفيزيون كي لا ديفيزيون ايكواسيونيل. دونك غيكون عاوتاني دوزيام ديفيزيون ها هي. دونك هادي ديفيزيون ايكواسيونيل. علاش سميناها ديفيزيون ايكواسيونيل؟ باش كنسالي. بديت ب n ايكال 23 كنسالي ب n ايكال 23. كل وحده فيها 23. هادو هما لي غاميت.
حيت قلنا الميوز ملي كنسالي كيعطيني لي غاميت. دونك هادو هما لي غاميت. دونك باش كنلقاو لي غاميت tout simplement عندنا succession de division. L'une est réductionnelle et l'autre est équationnelle. Donc الله يرضي عليكم خصنا نفهموا هاد النوسيون بانه عندنا 4 عندنا 2 divisions. Dans chaque division on a 4 étapes. Donc هنا عندنا 4 étapes وهنا عندنا 4 étapes. دونك شحال يكون عندنا هنا 8 étapes هما اللي غادي تعرفوا عليهم دابا صافي. دونك هادشي اللي كيدار عليكم au niveau ديال لي ديفيزيون. كاين 2 divisions, division réductionnelle suivie par une division équationnelle et dans les deux on a au total 8 étapes. إذا دابا غادي نشوفوا les étapes de la méiose. Donc كاين 8 étapes قلنا 4 étapes au niveau ديال réductionnel و 4 au niveau ديال l'équationnel. يقدروا هاد العام يسولوكم على هاد لي زيتاب. دونك اول حاجه غادي نبداو عندنا الديفيزيون ريدكسيونيل. حطيتكم لي زيتاب ديالهم هما هنا. هادو هما لي زيتاب ديال الريدكسيونيل وهادو 4 étapes ديال l'équationnel. متفقين؟ دونك ضروري الله يرضي عليك تبقى دير الديفيرونس ما بين البروفاز 1 و البروفاز 2. métaphase 1 métaphase 2 l'anaphase 1 l'anaphase 2 et télophase 1 télophase 2. غنبداو بعدا بالبروميير ايتاب. دونك او نيفو ديال البروفاز 1 شنو كيوقع؟ كنعرفوا بانه او نيفو ديال البروفاز تو سامبلومون كيوقع ديك ديسباريسيون ديال لونفلوب نوكليير دو نوكليون اكسيتيرا. حنا اللي كيهمنا بعدا هما لي كروموزوم. دونك كنهضروا على كروموزوم اومولوج. متفقين؟ دونك او نيفو دونك سمحوا لي ناخذ واحد لي ماركور ها هما. دونك au niveau prophase 1 كنهضروا على لي بيفالون ou bien les tétrades ou bien les chromosomes homologues نفس الحاجه. Donc les bivalents se disposent d'une manière aléatoire dans la cellule. Les bivalents هو الكروموزوم et son homologue. الكروموزوم والفرير ديالو بحال دابا هذا غنسميهم بيفالون خوت غنسميهم بيفالون. هذا غنسميهم بيفالون ها نسميهم بيفالون خوت كيتشابهوا. متفقين؟ très bien. Donc les bivalents كاين d'une manière aléatoire avec l'apparition des astères. Métaphase 1, métaphase ديما au milieu. Donc les bivalents se disposent au milieu. Le bivalent se dispose au milieu de la cellule sous forme d'une plaque équatoriale. من بعد شنو كيوقع؟ هاد لي كروموزوم homologues se séparent. هاد لي بيفالون كيتفرقوا. كل واحد كيمشي للبول. Donc les chromosomes homologues se séparent sans clivage de centromère. متفقين؟ Et on trouve dans chaque pôle un chromosome. ركز معايا. هاد السيلول 2 ولا 1 2 علاش؟ عندي الكروموزوم مع الهومولوج ديالو في الميم سيلول. هاد السيلول حتى هي 2 ياك هادي حتى هي 2 الكروموزوم مع الهومولوج ديالو في الميم سيلول ولكن غير دون شاك بول كنلقاو ان كروموزوم. يعني هنا هذا ما كيشبهش لهذا. الا هضرت غير على البول هذا ان شحال فيه ان ايكال 2 بحال دابا الشيلوم عنده 2 ايكال 46. متفقين؟ عندنا 46 كروموزوم. في لانافاز 1 غنلقاو 23 في البول و 23 كروموزوم في البول اللي كاين اون با. تري بيان. من بعد شنو كيوقع ايترونغلومون سيتوبلازميك. الخليه كتخنق وكيعطيوني 2 سيلول في ان ابلويد. دونك تزنا من 2 فيغ ان. علاش هادي ان؟ حيت الكروموزوم ما كيشبهش الخوت. هادي ابلويد وهادي ابلويد. دونك وقعت ديفيزيون ريدكسيونيل. تري بيان. هاد لي دو اونتر في واحد دوزيام ديفيزيون اللي هي ديفيزيون ايكواسيونيل. يعني ما تنساوش واحد القضيه اللي راه عليكم هنا ضروري عشان يرجع لونفلوب نوكليير اكسيتيرا. راكم عارفين تيلوفاز كيرجع لونفلوب نوكليير ما كيبقاوش عندي كروموزوم كيولوا عندنا لي كروماتين اكسيتيرا. دابا غنبداو بالديفيزيون ايكواسيونيل. ركز معايا في هادشي اللي غادي نقول الله يرضي عليك. ركز معايا. او نيفو ديال البروفاز 1 ما كنبقاش نهضر على لي بيفالون. لا كنعوضها بلا ان كروموزوم. كنقول هنا لي ان كروموزوم وكنكمل نفس الجمله. لي ان كروموزوم سو ديسبوز دون مانيير الياتوار دون لا سيلول. الفرق ما بين هذه وهذه هنا ان وهنا بيفالون. لي ان كروموزوم هنا لي بيفالون. صافي متفقين. غنجي لهنا. هنا عاوتاني شنو عندنا لي ان كروموزوم سو ديسبوز او ميليو. هنا عندنا لي بيفالون. هنا لا عندنا عاوتاني لي ان كروموزوم se dispose au milieu de la cellule. 12. هنا شنو غيوقع؟ هنا كيوقع clivage de centromère et chaque chromatide migre vers un pôle de la cellule. صافي؟ دونك هنا شنو غيوقع؟
كل وحده غيوقع عليها ايترونغلومون سيتوبلازميك بحال هكا بحال هكا بحال هكا. هادي غتعطيني دو سيلول ها هما فيها كروماتيد كبير كروماتيد صغير. هاد الكروماتيد نقدر نوقفو، بغيت نوقف انا هاد الكروماتيد ها هو كروماتيد كبير كروماتيد صغير كروماتيد كبير كروماتيد صغير. نفس الحاجه هنا عاوتاني. دونك هادو هما لي غاميت وبقات ان ايكال 2. علاش شحال لو نومبر هنا شحال لو نومبر 1 2. واش هذا كيشبه لهذا؟ ما كيشبهش. دونك هذا ابلويد طونك هذا ما كيشبهش لهذا هذا ابلويد. نفس الحاجه هذا ما كيشبهش لهذا ابلويد. شحال لو نومبر دو كروموزوم؟ انا عندي دو كروموزوم حتى هنا دو كروموزوم حتى هنا دو كروموزوم هما دو كروموزوم صافي. دونك بقات عندي ان ايكال 2 دون شاك سيلول. دونك ديفيزيون ايكواسيونيل. صافي خصني نفرق الله يرضي عليكم. انا نعاود نقولها باش هادشي يدخل لك لدماغك. في البروفاز 1 كيكون عندك لي بيفالون دون مانيير الياتوار. هنا لي بيفالون او ميليو. هنا لي كروموزوم اومولوج سو سيبار. هنا لا ماشي لي بيفالون. هنا لي ان كروموزوم دون مانيير الياتوار. هنا ديسبوزيسيون دي كروموزوم ان او ميليو دو لا سيلول. هنا كيوقع كليفاج دو سونترومير. كنظن بان الامور ولات واضحه. عرفنا لي زيتاب الحمد لله ضبطناهم. دابا شنو غادي نديرو؟ دابا غادي نشوفو لي بغاساج. نشوفو لي بغاساج الشباب. لي بغاساج هاد البغاساج مذكور في الاطار المرجعي غيعطيوه لكم غيسولوك عليهم ضروري. دونك عندنا دو تيب دو بغاساج غنشرحهم لكم دغيا. دونك عندنا البغاساج انترا كروموزوميك. البغاساج انترا كروموزوميك كيوقع او نيفو ديال الميوز وبالضبط فين؟ في البروفاز 1. كيوقع في البروفاز 1 مزيان. دونك شنو كيوقع او نيفو ديال البروفاز 1؟ ركز معايا. الكروموزوم مع لومولوج ديالو. الكروموزوم مع لومولوج ديالو كيقدروا يتبادلوا كيقدروا يتبادلوا كيديروا ايشونج د فراغمون دادين. صافي. هاد الكروموزوم مع لومولوج ديالو او نيفو ديال البروفاز يقدروا يتبادلوا واحد لي فراغمون دادين. تري بيان. دونك الا سميت هاد المورسو هذا غران ا. هذا شنو غادي نسميه؟ هو غنسميه غران ا. علاش؟ حيت في الكروموزوم كيكون عندي الميم ادين. الا سميت هذه غران بي حتى هذه غادي نسميها غران بي. غتقول لي علاش استاذ؟ غنقول لك ما تنساش بان هذا ما كانش مضاعف كان نون ديبليكي. من يلاه غتبدا السيلول ما كانش ديبليكي. دونك هذا ما كانش مضاعف كان بحال هكا كان غران ا غران بي. والاخر شنو كان بوتي ا بوتي بي. غتجي وقتاش هادشي او نيفو دو جي 1 في لا فاز جي 1 حيت ضروري الميوز كيسبقوا لانترفاز سي اوبليغاتوار. صافي. او نيفو ديال جي 1 في ليطاب اس شنو وقع في ليطاب اس؟ وقعت ديبليكاسيون ديال لادين. هذا الديبليكا يعني الا كانت عندي بوتي ا يوليو منها جوج بوتي ا بوتي بي. نفس الحاجه بالنسبه لهذا. هذا الرسم الشيما دان كروسينغ اوفر او بغاساج انترا كروموزوميك. اما كيتسمى كروسينغ اوفر او بيان بغاساج انترا كروموزوميك. دونك شنو غيعطيني هنا؟ بوتي ا بوتي بي. تري بيان. هنا شنو غيكون عندنا؟ غيكون عندنا غران ا غران بي. غيبقى هذاك ليشونج بحال هكا غيبقى هذاك ليشونج. غران بي. تري بيان. شنو هما لي غاميت في الاخر؟ راه قلناها قبيله. لي غاميت هما لي كروماتيد. وشحال من غاميت كنصاوبو؟ 4 غاميت. يكونوا 4. يكون عندنا غران ا غران بي غران ا بوتي بي بوتي ا غران بي اي بوتي ا بوتي بي. صافي. قارن هادو مع هادو. انت في الاول باش
دخلتي بوتي ا بوتي بي، هذا كيتسمى تي بي، يعني خديتي من عند لي بارون، هذا عطاه ليا بارون، هذا عطاه ليا بارون، هذا غيتسمى تي بي. هادو كانوا قدام، هادو سو سون دي نوفو غاميت كيتسموا تي ار، دي تيب recombinés. Donc, c'est quoi le rôle de crossing over? C'est tout simplement la production des nouveaux gamètes et des gamètes diversifiés. Des gamètes qui sont diversifiés, منوعين. أقل على هادشي اللي ذلك. هذه هي الشيمة ديال الكروسينغ اوفر. غنحتاجوها خصوصا في لي لوا ستاتيستيك وبالضبط في الديبغيديزم إلا كانوا دو جين كانوا ليي دون مانيير بارسيال كيوقع الكروسينغ اوفر وكيطلبوا منك الشيمة بزاف في ليكزامان ناسيونال. تري بيان. إلا موقعش كروسينغ اوفر، إلا موقعش هادشي هادي في الحالة أنه وقع، إلا موقعش ما كاين لا ايشونج لا والو، ما كاين لا ايشونج لا والو. غتبقى غران ا غران بي، غران ا غران بي، بوتي ا بوتي بي، بوتي ا بوتي بي. هذا الرسم إلا وقع الكروسينغ اوفر، إلا موقعش الكروسينغ اوفر با ديشونج دو غاميت. تري بيان. كنظن بأن دابا غادي تكون كلير هاد الشيمة هادي وغتكون واضحة. دابا غادي نهضروا نعطيكم واحد المعلومة أخرى الله يرضي عليكم. دونك هذا كيتسمى عاوتاني crossing over. Très bien. Le point فين وقع ديك الليزون بيناتهم، فين ارتبطوا بالضبط. عندها واحد السمية كياسما. صافي ها هي درناها. هو البوان فين كاين ديك الليزون بين لي كروموزوم هومولوج. بالنسبة le brassage interchromosomique. Brassage interchromosomique. Brassage interchromosomique يوقع فين؟ au niveau ديال l'anaphase 1. غادي نعطيك واحد القضية الله يرضي عليك. غادي نعطيك بحال هكا. تركز معايا. بحال هكا. هادو غادي نقول لك دوريجين ماتيرنيل. هاهم غنكتب عليهم بحال هكا ميغ. هادو عطاتهم لنا الميغ. هادو اللي غندير بحال هكا غيكونوا دوريجين باتيرنيل. avec couleur rouge, c'est d'origine paternelle. شو كيقول لك البراساج interchromosomique؟ بأن les chromosomes homologues se séparent d'une manière aléatoire. Les chromosomes homologues se séparent, oui, au niveau de l'anaphase 1. كنعرفوا بأن les chromosomes homologues كيتسيباراو. كل واحد كيمشي لبول، يلاه قلناها دابا. إذا المشكل أن ديك السيباراسيون كتكون ديال مانيير aléatoire. كتعطيني دو بروبابيليتي. بمعنى يا إما كنلقاو لي كروموزوم ديال بير في بول les chromosomes ديال père في بول et les chromosomes de mère في بول. يا اما كتلقى لي كروموزوم ديال البير في بول لي كروموزوم ديال المير في بول، او بيان كتلقاهم وقع ليهم بغاساج. بمعنى كتلقى هاد الكروموزوم ديال البير اللي كبير ما مشاش مع الكروموزوم ديال البير، مشى مع الكروموزوم ديال المير بحال كتلقاهم. بحال هكا. صافي. دونك يا اما كنلقاو لي كروموزوم د بير، انا نكتبها لك هنا، هادو دوريجين باتيرنيل، هادو دوريجين ماتيرنيل، او بيان كنلقاوهم ميلونجي بير مير بير. هنا وقع لهم بغاساج. كتكون عندنا دو بوسيبيليتي. شنو كيعطيني هادشي؟ كيعطيني دي غاميت ديفيرسيفيي. علاش؟ حيت بيان سور هاد السيلول ما غاتشبهش لهادي. هادي غتعطيني هاد دو بوندون لانافاز 1 غتعطيني هاد دو لانافاز باردون تيلوفاز 1 غتعطيني هاد لي دو. صافي. وحتى هادي غتعطيني هاد لي دو. تري بيان. دونك هادشي اللي كاين او نيفو ديال لي بغاساج. ضبط لي الشيما الله يرضي عليك. راه في 2016 عطاوهم واحد الكا وقال لهم عطيونا دوزيام بروبابيليتي. كاين دو بروبابيليتي عقل. الا كانت عندك 2 ايكال 4 عندك دو بروبابيليتي.
سي كلير. دونك اما لي كروموزوم عقلها بحال هكا، لي كروموزوم دو بير في بول، لي كروموزوم دو مير في بول، وبلي كيكونوا ميلونجي، كيكون بير وحده مير، مير وحده البير. دونك هادشي اللي كاين او نيفو ديال لي بغاساج. دونك هكا غادي نكونوا كملنا هاد البارتي، كملنا هاد البارتي هادي، درنا لا فورمول كروموزوميك، درنا لي زيتاب دو لا ميوز، ودرنا لي دو بغاساج. اذا بقاتنا اخر بارتي كيما قلت لكم في الاول ديال لا فيديو، قلت لكم بانه غنديروا واحد ليكزامان ديال 2016 سيسيون نورمال باردون، غير باش نديروا واحد لابليكاسيون ديال هادشي اللي شفناه اليوم. كيبقى اكزامان زوين، فيه دو كيسيون ولكن عليه دو يدمي، دو يدمي. تري بيان. دونك اول حاجه الله يرضي عليك عندنا 4 ايتاب، 4 ايتاب ها هما كيما غتشوف هنا. غنخليهم لك هنا. دونك الله يرضي عليك اول حاجه حاول تركز معايا في لي زيتاب مزيان. دونك عطاونا الفيغور ا، فيغور بي، فيغور سي وفيغور دي. اذا قلت لك شنو هي الفيغور ا، كتشوف معايا بان او نيفو ديال الفيغور ا عندنا لي كروموزوم اومولوج سو ديسبوز دون مانيير الياتوار كيما شفناها قبيله. مانيير الياتوار مع كاينين لي زاستير. غدير البروفاز 1، سي البروفاز 1، وغتبقى الميم جوستيفيكاسيون اللي قلت لك قبيله، ميم جوستيفيكاسيون نفسها خدامه، لي بيفالون سو ديسبوز الى اخره. الفيغور بي اللي حداها شنو هي كنشوف بانه عندنا لي كروموزوم اومولوج سو سيبار. هنا كاين كروموزوم في البول وتحت كاين لومولوج ديالو. دونك شنو كتسمى هذه كتسمى انافاز 1. هنا في شاك بول عندنا ان ايكال 2، الفوق عندنا ان ايكال 2 وتحت عندنا ان ايكال 2. عندنا كروموزوم اومولوج سو سيبار، تفرقوا مزيان. غندوز للفيغور سي. بالنسبه للفيغور سي هي انافاز 2. علاش انافاز 2؟ حيت وقع كليفاج دو سنترومير، عندي كروماتيد مع كروماتيد. دونك انافاز 2 وغندير الميم جوستيفيكاسيون اللي قلنا قبيله كنا كنشرحو. دونك كنقولوا كليفاج دو سنترومير et chaque chromatide migre vers un point de la cellule. Il nous reste figure D. Donc figure D, c'est métaphase 2. Pourquoi métaphase 2? Et tout simplement alignement, sont alignés à l'équateur de la cellule. Donc les N chromosomes, on a dit deux N تما. N chromosomes, يعني métaphase 2. métaphase 2. متفقين؟ هاكا كلير عليك. عندنا غير جوج ديال الكروموزوم، ما عندناش 4، عندنا غير النص. Donc n égale à 2. Donc les chromosomes, les N chromosomes, chez les bivalents, les N chromosomes se disposent au milieu de la cellule sous forme d'une plaque équatoriale. Si vous voulez le phénomène biologique étudié, c'est la méiose. Réaliser le schéma de la deuxième possibilité de la disposition des chromosomes de la phase représentée par la figure B du document précédent. Déduisez le nom du phénomène responsable des deux possibilités en indiquant son effet sur la transmission de l'information génétique. Très bien. أول حاجة غنمشيو للفيغور بي. شنو هي الفيغور بي؟ هي لانافاز 1. امشي ديما بالك مع البغاساج. فيما يقول لك شيما او نيفو ديال اش؟ ديال الميوز ولا ديال لي لوا. أنا كنوصيك او نيفو ديال لي لوا ولا د ميوز سي اوتوماتيكمون كيلعبوا لك على البغاساج. رد البال مع البغاساج. قال لك الدوزيام بوسيبيليتي عطاك الفيغور بي. الفيغور بي هي لانافاز. دونك حنا في لانافاز شنو قلنا؟ ها هي في لانافاز عندنا بغاساج انتر كروموزوميك. انت غيطيح لك في بالك البغاساج انتر كروموزوميك. شنو عطاوك هما؟ شنو عطاوك؟ رسمها هنا. شنو عطاوك؟ هما عطاوك بحال هكا. البوسيبيليتي عطاوك هما كيفاش دايره بحال هكا. عطاوك هنا لي زاستير ها هما، عطاوك بحال هكا هادو كولور بلونش ها هما، وهنا كولور نوار بحال هكا. صافي. وهنا عطاونا افيك كولور نوار. وقال لك صافي دوزيام بوسيبيليتي. انا شنو قلت لك؟ يا اما كنلقاو لي كروموزوم دو بير في بول، لي كروموزوم دو مير في بول، و بيان كنلقاوهم ميلونجي. هنا هما عطاوهم لنا ميلونجي. يعني الا اعتبرتي هادو لي افيك كولور بلونش، هاد لي كروموزوم لي هما بلون، صافي اعتبرتيهم دوريجين باترنيل وهادو دوريجين ماتيرنيل، هنا مخلطين. انت غتمشي غدير ما مخلطينش سون بغاساج، ما كاينش بغاساج. هنا دي كاين بغاساج. دونك كدير بحال هكا، دير اللي بغيتي الفوق ولتحت دير لوبوزي ديالو. دير مثلا هنا لي نوار بحال هكا. انا نحاول
صافي. المهم هنا نوار بوحدهم وهنا البيضين بوحدهم. صافي، البيضين بوحدهم والكحلين بوحدهم. مزيان. اذا حنا درنا الدوزيام شيما، دوزيام بوسيبيليتي. Déduisez le nom du phénomène هو البغاساج انتركروموزوميك سون رول. ديما لي بغاساج اللي سولك على لي بغاساج شنو هو لو رول ديالهم، كتقول لا برودكسيون دي غاميت تري ديفيرسيفيي. دابا كما كتشوفوا في هاد لا فيديو هذا كان شامل حول الميوز، حاولنا نهضروا على الميوز، بقات لنا حاجه وحده هي الفيكونداسيون. دونك سي كوا لا فيكونداسيون؟ لا فيكونداسيون هي ليونيون دان غاميت مال اي دان غاميت فيميل. يعني ملي كيوقع لي يونيون مثلا ديال سبيرماتوزويد افيك لوفول كيتلاقاو بحال هكا، يعني لي دو نوايو كيوقع لهم يونيون وكيعطيونا ان سيلول اف. ديك الساعه كتسمى خليه بيضاء اللي كتكون او نيفو دو ليتيروس، كتعطينا امبريون. دونك ديك الساعه كنقولوا فينومين دو فيكونداسيون. دونك الفيكونداسيون هو واحد الفينومين عطينا الديفينيسيون ديالو دابا وقلنا شنو هو لو رول ديالو، وكيدوزني من 2 فيغ ان. غير هو كيكونوا عندنا بليزيوغ بوسيبيليتي. كما كتعرفوا بان المال كيعطي بزاف ديال لي غاميت، المال كيعطي بزاف ديال لي غاميت، بزاف ديال لي غاميت، واحد ما كيشبه الاخر غراس او براساج، غراس او براساج. متفقين؟ اذا حتى الفيكونداسيون كيزيد ينوع، حتى هو كيدير حتى هو ديفيرسيتي جينيتيك au niveau des cellules œufs obtenues. دونك هادشي اللي كاين. دونك عقل بان الفيكونداسيون حتى هو كيدير ديفيرسيتي جينيتيك، والدور ديالو انه كيدير الميلونج دان غاميت مال افيك ان غاميت فيميل. دونك ان شاء الله السلام عليكم.